هذا المطعم بيحكوا عليه بال social media انه اطيب مطعم مشاوي بمدينة العين، فقررت اعمل له زيارة. انا ليث صانع محتوى، واليوم جاي زيارة على مطعم سيزر. طبعا اول ما فتح المحل في ريحه شدتني، ريحه الدجاجة يلي على الفحم. شوفوا لي على هالمنظر. وهلا بلش المعلم يزبط لنا المشاوي. صديقي هذا المنظر يلي بيشهي القلب، شوفوا لي على هالمنظر وعلى هالدخنه. شوفوا لي السقسقه بالكبابات، كيف بتعرف انه الكباب طيب؟ وقت تلاقيه هيك عم يشرشر على الفحم. تعال نجهز العرض سوا. وطبعا مطعم سيزر معروف بالعرض المثالي تبعه، 2 كيلو مشاوي مع جاط رز ودجاج، والصوصات تبعهم كاملين مكملين على 139 درهم بس. واهم شيء انه مطعم سيزر حاسب حساب الكل، عامل وجبات كبيرة عائلية ووجبات فردية، لحم ودجاج، اللحم على 15 والدجاج على 10. لك وطلع عندهم شاورما، بس شوفوا لي على هالسيخ، من المنظر مبين النكهة بتشهي. وعندهم عروضات كثير حلوة، السندويشه الصغيرة على 5 والكبيرة على 10 والعربي على 12. وال offer القوي انه الخمسة عربي على 50 درهم بس. وهي كانت زيارتنا لمطعم سيزار بمدينة العين، واذا حابب تكون انت الفيديو الجاي ما عليك غير تعلق لي ب ليث صورني. كان معكم ليث، سلام.